بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله القرآن की यहाँ तिलावत की الرجيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وكفوا به متشابها आराम से दुरूद शरीफ की तिलावत करें जी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हाथ से पहले डालें थोड़ी साइड में बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह चलो मामू आ जाओ आप बच्चों से डालना शुरू करें अगर दूर से ना करें प्लीज साइड में डाल दीजिए तू शान गरीबा थी गई ओ مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما مفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم صدق الله العلي العظيم. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. दुरूद शरीफ और कलमे की तिलावत करते हुए
अब जनाजे को उठाकर जो है वो लाहद की तरफ ले जाएं, कब्र की तरफ ले जाएं, आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है, जल्दी नहीं करना, आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ा थोड़ा, आराम आराम से, आराम आराम से। दुरूद शरीफ की तिलावत करें जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद मुहम्मद अलीयुल अज़ीम। वो जगह दी नामी डाला गया, वो तल खनर नमाज पढ़ी गई, जय चादरदान गिरान हाजी होने से नाल। والله محيط بالكافرين। दूसरे अफराद भी आगे बढ़े और ये तब्दील करें ताकि जल्दी जल्दी मिट्टी डाली जा सके। सवाल है दूसरे आए, एक दूसरों को मौका दें जी, सकते हैं दूसरों को मौका दें किसी को। والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابوا ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما शबीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। या अल्लाह जो कुरान की यहाँ तिलावत हुई ते तू शान गरीबा थी गई ओ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الله الرحمن فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى محمد وآل محمد اللهم صل على محمد कारी साहब तलावत करेंगे, उसके बाद दुआ होगी, फिर इंशाल्लाह जो है ये मुकम्मल हो जाएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل يطوفوا به متشابها ولو فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل يطوفوا به متشابها ولو والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابوا صدق الله العلي العظيم. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل दुरूद शरीफ और محمد. कलमे की तिलावत करते हुए आप जनाजे को उठाकर जो है वो लाहद की तरफ ले जाएं, कब्र की तरफ ले जाएं, आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है, जल्दी नहीं करने, आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ा थोड़ा. صل على محمد وآل محمد. अल खिदमत की اللهم रहनुमाई صل में आगे बढ़े على محمد क्योंकि وآل ये मसला होता है, محمد. खतरनाक होता है. اللهم صل على محمد وآل एहतियात से, इसके ऊपर ज्यादा आदमी ना, सिर्फ इतने हैं जितने उठा सकते हैं. اللهم صل على आराम से आराम से. محمد محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. रस्सी डालने हैं, रस्सी. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. फूल उठा लें, फूल उठा लें ऊपर से. रस्सी डालें, ये रस्सी. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हाथ से पहले डालें, थोड़ी साइड में बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह. चलो मामू आ जाओ, आप बच्चों से डालना शुरू करें. अगर दूर से ना करें प्लीज, साइड में डाल दीजिए.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما الرجيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ماء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون والله محيط بالكافرين दूसरे अफराद भी आगे बढ़े और ये तब्दील करें ताकि जल्दी जल्दी मिट्टी डाली जा सके सवाल है दूसरे आए एक दूसरों को मौका दें जी सकते हैं दूसरों को मौका दें किसी और صل على محمد وآل محمد اللهم صل على आगे बढ़े محمد क्योंकि وآل मसला होता محمد खतरनाक होता اللهم صل على محمد وآل एहतियात से इसके ऊपर ज्यादा आदमी ना सिर्फ इतने हैं जितने उठा सकते हैं اللهم
صل आराम से आराम से محمد محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد बस डालना है बस اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد फूल उठा लें फूल उठा लें ऊपर से रस्सियाँ डालें या रस्सियाँ بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى محمد وآل محمد اللهم صل على محمد कारी साहब तिलावत करेंगे उसके बाद दुआ होगी फिर इंशाल्लाह जो है ये मुकम्मल हो जाएगा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما